السلام عليكم خوت، كي دايرين؟ بخير؟ ça va عليكم؟ اليوم غادي نسولو الرجال واش يقدروا يتزوجوا بالمراة العاقره، واش يقدروا يتزوجوا عليها ولا لا. شوفوا معايا حتى الاخر. خويا، بغيت نسولك، واش تقدر تجاوبني؟ خويا، واش تقدر تبقى مع المراة العاقره؟ ماشي مشكل، عادية، مسألة عادية. تبقى معاها ديما؟ عادية عادية، مسألة عادية. واخا ما يكونوش ولاد ماشي مشكل؟ عادية، مسألة عادية. مسألة عادية. عادية عادية. ولكن دابا تقدر تبقى معاها ديما طول حياتك؟ إلا كنت مجاور مع إنسان والد بحال أنا والد، ماشي مشكل. صافي، هادشي اللي كاين. آه، عادي عادي. ما تفضل حتى واحد من وراها؟ عادي، ما نفضلش عليها شيء، عادي، مسألة. ما عنديش من ندير مراوات العقرات غير الاولاد. بغينا العقل، لاش نتزوجوا؟ ولا ما كانش مكتاب لك غتزوج بوحده؟ ما نتزوجش، لا لا والو، غير الاولاد. ضروري من الاولاد؟ ضروري الاولاد، ما كاينش ولاد داس ما نتزوج. ياك اخويا؟ والله اخويا، ضروري الوليدات. هذه هي وجهه النظر ولدو ديالك. شي وليد يشجع لوصيك اخويا، صافي، داكشي اللي كاين، حنا اللي باغي. صافي، هادشي اللي بغيتي انت. صافي، انا نولدهم يشجع لوصيك. خويا، واش تقدر تتزوج هاد المراة العاقره؟ لا، impossible اخويا، ما نتزوجش فيها. وعلاش ما تزوجش بها؟ انا باغي الولاد، انا نتزوج غير الولاد، شي باغي نبقى مريح انا وياها. صافي، ما باغيش المراة العاقره؟ لا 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 لا، 100% 100%، كاين لا مرا عاقرة لا والو. شنو هو السبب اللي يخليك تبقى مع المراة العاقره؟ ما نبقاش معنا اصلا، باش عبد العاقل نصبر معاه، ولكن فقيرة لا كانت فقيرة ولا ولاد لا والو، اللهم اللهم بلاش. ياك اخويا؟ يا اخويا، هذا هو الراي ديالي في المراة العاقره. صافي، انت دابا المراة العاقره ما عندك ما دير بها. ما بدلش الراي ديالي. تبارك الله عليك. ما حبتو. تبارك الله عليك. خويا، غنسولوك على واش تقدر تزوج بالمراة الا كانت عندك المراة عاقره. زوينة، كان في الاستطاعة ضروري ما نتزوج اخويا. ضروري خاصك تتزوج؟ ضروري، واش ما تقدرش تعيش مع ديك المراة؟ لا هو تخليها، وين خاصك ضروري تتزوج باش دير وليدات. صافي، هادشي اللي عندك انت. دير بعدا مع في الاول محاولة، جاب الله تيسير هو هذاك، ما جابش الله عاد تشوف واحد اخرى. علاش كتفضل ما تعيش مع المراة العاقره؟ مالها؟ ضروري الوليدات، الوليدات هما الحياة. الا ما كانوش وليدات ما كاين ما والو. كاين والو، علاش تتزوج كاع؟ الناس كتزوج باش دير الوليدات. صافي، هذه الهضرة ديالك الاخرى. الناس الغادي عاوتاني حاجة باينه، يعني في نفس الوقت خاص تحافظ على الاخرى، الاخرى دير معها محاوله، جاب الله التيسير هو هذاك، ما جابش الله كتزوج، في نفس الوقت تبقى الاخرى. صافي، هاي هادشي اللي السلام كاين. عليكم. خويا، واش تقدر تزوج هاد المراة العاقره؟ المرأة العاقرة إلا كانت مزيانة نقدر ما نتزوجش عليها. ولا كانت ما مزياناش؟ نتزوج عليها. دابا انت كتفضل تعيش مع المراة العاقره؟ لا. تعيش مع المراة العاقره ولا ما تعيش معاها؟ لا، ما نقدرش نعيش معاها، كندير وليدات، فهمتي؟ ضروري من الاولاد. اه، ضروري، هذا هو الواقع اللي كيعيش اي واحد. وعلاش كتفضل ما تعيش مع المراة العاقره؟ علاش اخويا؟ حقاش ضروري، المجتمع كيبغي الولاد، اي واحد كيبغي الولاد. انت غتبغي الولاد غتزوج، ضروري خاصك الوليدات. نهار نهار غادي كانتش تمرض كتولد مسكينه؟ نهار غتمرض شكون اللي غيعطيك الكاس ديالك؟ ولا ما كانتش كتولد؟ ما كانتش كتولد، ديك الساعة غتزوج عليها، غدير مرا اخرى وغتخليها هي. صافي، هادشي هو ديال الهضرة اللي هذا هو عندك. الواقع يا أخي. خويا، واش تقدر تتزوج على مرتك العاقره؟ هي اللي ما كانتش كتولد خاصنا الولاد نتزوجوا. ضروري تتزوج. ضروري، صراع انا اربعة. والمراة العاقره اش غدير معاها؟ تكاهل شويه، خدمة اخرى تجي تعاوننا شويه. صافي. ديال الربعه. ربعه العيالات. ربعه العيالات. غتبدل العاقره بربعه العيالات. عاقرة ولا جات اخرى العاقره نبدلوها حتى هي بالعاقره، نجيبوا المزيانه. خويا، واش تقدر تزوج على مرتك العاقره؟ لا، ما نقدرش نديرها، انا نخدم على فخاص كاين عاقرة ما نقدرش ندير. ياك؟ انا ما نديرهاش بعداك، انا ما نقدرش نديرها على مرتي، واخا تكون عاقرة ما نديرهاش. تبقى معاها ديما؟ نبقى معاها ديما، واخا تكون عاقرة نبقى معاها ديما.